هذا هو الثوب اللي يبقى لي. غادي نفصل فيه الكمام والقب. لأن هو هذا غنشد القطعه ديال الثوب ديالي كما هي، راها متنيه على زوج على الطول ديالها، يعني ديك المتر متر ونص تنيتها على زوج، عطاتني 75 سنتيم في العرض. غادي نتنيها مره اخرى. نعاود نتنيها بحال هكا. هذه هي الجهه المفتوحه، هي اللي تنيت. نتاكد هنا واش غيخرج لي التركيز ولا لا. تاكدت انا عندي 26 في التركيز، انا غادي تخرج لي هنا. هادي ما غاديش نحسبها انا. اذا هنا غادي نفصل الكم ديالي. انا غادي نقلب باش خصني نصايب الثوب ديالي مزيان. هنا غيبقى لي فاش غادي نفصل القب. علاش انا طويتهم بهذه الطريقه هذه؟ باش تبقى لي هاد الجهه هنا مسدوده. القب خاص يتفصل من، خاص تكون هاد الجهه مسدوده. غادي نوريكم الطريقه. غادي نبدا بوضع المقاسات. غنصايب هاد الجهه هادي ما مقاداش، نحاول نقادها. الدوره ديال التركيز ديال الامام غنشد الدوره ديال التركيز ديال الامام وكنحسب شحال عندي فيها سنتيم. كنحسب شحال عندي فيها. عندي 26 سنتيم. 26 سنتيم هي اللي غادي نحط هنا. انا غنعبر 26 سنتيم جاتني هنا، وغادي نحط 10 سنتيمات هنا. ايضا من هنا لهنا غنعبر 26 سنتيم. 10 سنتيم هنا، وغادي نلاقي يعني كيخرج لي على شكل مستطيل. غادي نقسمو بحال هكا، نطراسي واحد الخط. كناخد المنتصف من هنا، المسافه
هادي ناخذ المنتصف ديالها كنوضع نقطه، ناخذ المنتصف ديال هاد المسافه نوضع نقطه، نفس الشيء يعني بحال كنقسم هذا الخط على 4 قطع متساويه. كنجي من هنا كنخرج بسنتيم ونصف، هنا كندخل بواحد السنتيم، كنرسم الدوره ديالي ديال التركيز. كتمر من هاد النقطه الدوره ديالي، وانا ضروري ما كنتاكد بعد ما كنرسم الدوره كنتاكد من الدوره اللي عندي في هنا واش غادي تجيني ولا لا. كناخذ القطعه ديال الامام، هنا خلاص راه كتدخل واحد السنتيم ديال الكتف، يعني ما كنحسبهاش، كنحط هنايا نطلع هاد السنتيم للفوق، كنعبر الدوره ديالي واش غادي تجيني هي هذيك. انا جاتني النيشان، هانتوما كما كتشوفوا النيشان عبار. غادي نعبر الطول ديال الكم من نجي من هنا. الكم ديال السيده فيه 58 غادي نزيد ليها 3 السنتيمات، يعني سنتيم ونص غادي تمشي هنا، وسنتيم ونص غادي تمشي هنا. تقريبا كتكون ديك النص سنتيم ديال السورجي وسنتيم ديال الخياطه، حيت الكم ديال البلدي اللي كنخدموا يعني باش كنخدموا شي حاجه تقليديه بالسفيفه ولا الطراسن، ما كنحتاجوش نخليو بزاف، ماشي بحال العصري، يعني كتكفي غير سنتيم هي اللي كتكفي في السفيفه ولا الطراسن. يعني غادي ندير 58 زائد 3 سنتيم، يعني 61 جاتني هنا. غادي نعاود ندير نعبر هنا 61 باش يجيني خط هنا مستقيم، يجيني مقاده. كنرسم واحد الخط هو اللي غادي ندير فيه محيط اليد او راس الكم. عندي في راس الكم الدوره ديالكم يعني كامله فيها 25 سنتيم، غادي نقسمها على 2، غتعطيني 12 ونص. 12 ونص كنزيد عليها سنتيم ونص ديال الخياطه، يعني غادي ندير 14 سنتيم. نطراسي انا ما غاديش نخلي لكم هكا، يعني هذه السيده بغات لكم مجموع شي شويه ما يجيش هكا عريض بزاف. غادي ناخذ هاد المسافه اللي عندي هنا، يعني من هاد النقطه حتى لهاد النقطه عندي 52، كنقسمها على 2،
كنطلع بجوج سنتيم. وكنلاقي النقط ديالي هادي مع هادي، هادي مع هادي. هو هذا الكم، وهذا الكم ديالي غادي نقطعو. ثم دابا غنقطع. بسم الله. هو هذا الكم ديالي بعد ما قطعته غادي نكراني هنايا واحد العلامه في المنتصف ديال الكم. هاد البلاصه اللي بقات لي هي اللي غنفصل فيها القب. وعلاش انا قلت لكم كنتنيو الثوب بهذه الطريقه هذه؟ باش هاد البلاصه تبقى لي مسدوده، حيت انا غرضي بهاد البلاصه تبقى مسدوده، هي اللي غنفصل فيها القب. لان القب كيجي مسدود هنا. اذا غنطلق انا هاد القطعه ديال الثوب. ان القب كيتفصل على جوج، نفصل القب ديالي على جوج. غنصايب هاد البلاصه، خصها تكون عندي زاويه قائمه. انا غنحتاج في القب 55 سنتيم من هنايا، خاص تكون عندي 55 سنتيم. انا يعني هذا العرض هذا راه فيه 75 سنتيم، يعني راه كافيني. هنا خاص تكون عندي 30 سنتيم. انا راه عندي، يعني غنعبر الجهه الفوقانيه خصني تكون عندي فيها 30 سنتيم. اذا هذا بالنسبه لهاد العبارات ديال القب اللي غنعطيكم اليوم، عباره ستوندار. يعني لاي امراه كتخدمي بهاد العبارات هادو، الا اذا كانت المراه كتافها عراض، يعني اكثر من 43. كاين اللي كتكون عندهم 43، كاين حتى 45 سنتيم. اللهم بارك. يعني كاين عيالات كيكونوا كتاف ديالهم عراض. هاد بالنسبه لهادوك راه بطبيعه الحال غتزيدي لهم واحد شويه في العبار باش ما يجيش القب صغير بزاف يعني في وسط الظهر. اما هاد العبار هذا هو عبار ستوندار، هو اللي كنخدم به في كلشي الجلال، صالح يعني كلشي العيالات. هنا كما قلت لكم الا اللي كتكون عامره بزاف. يعني انا غادي ناخذ 30 سنتيم. ها 30 من هنا لهنا 30.
من هنا لهنا القب ديالي كيكون فيه 40 سنتيم، كيكون فيه 40 وكنزيد 15 سنتيم هي اللي كنديرها ديال دوك الودينات نتاع ديال القب باش كتفينا لي الخدمه. اذا كنزيد 15 سنتيم نتمنى يكون التصوير واضح. لان انا زدت اذا كما قلت لكم من هنا لهنا 30 سنتيم 30 سنتيم 40 سنتيم زائد 15 سنتيم هنا ديال دوك الودينات. هنا من هاد النقطه غادي ندير الدوره ديالي ديال الامام زائد الدوره ديال الخلف. انا عندي المجموع 25 سنتيم، يعني فاش غادي نشد السنتيم ديالي غادي نعبر الدوره، يعني غنعبر الدوره ديال الامام وغادي نعاود نعبر الدوره ديال الخلف ونجمعهم. هذاك العبر هو اللي غنحطو هنا. انا القياس اللي عطيت لكم، يعني اللي عطيت لكم كديروا 25 سنتيم راه كتجي مزيان. يعني هذه اي جلابه غتخدمي بهاد المقاسات، اي جلابه بغيتي ديريها غتخدمي بهاد المقاسات. دائما في الدوره ديال القدام كتنزلي ب 12 سنتيم من يعني 10 زائد ديك الزوج ديال الظهر هي 12 سنتيم، وخلاص الظهر راه كتنزلي بجوج سنتيم كالعاده. وفي العرض ديال الرقبه كتكون فيها 8 سنتيم، يعني كتخدمي ب 25 سنتيم هنا راه كتجيك هي هذيك كتجيك مزيان. بقات لينا واحد النقطه، هاد القب هذا راه فيه صراحه بزاف ديال المشاكل، لا في الفصاله ولا في التركاب ديالو. كيجي المبتدئين يعني كيجيهم صعيب بزاف، ولكن انا هاد الطريقه هذه كنخدم بها كتجيني هي هذيك كيجيني القب مزيان. واحد نقطه مهمه، فاش غادي تبغي تحطي المقاس ديال الدوره، مثلا قلت لكم انا عندي 25 غادي نحط السنتيم هنا. فين غندير هذيك 25؟ واش انا غادي نديرها هنا؟ ها هي هذه 25. الا شديت مثلا هنا وعبرت، ها هي 25، ها هي 25 هنا، ها هي 25 هنا، ها 25 هنا. يعني فين انا غادي نحط هذيك النقطه هنا؟ غادي يعني اي مبتدئ راه تقدر تسلف في هذه المساله هذه، ما غتعرفش فين غتحط. ولا الا حطات العبار كاين اللي كيعبر، يعني تحط الدوره ديال الامام والدوره ديال الخلف، فين غتحطها هنا؟ شنو غادي ديري؟ هاد 30 سنتيم اللي نزلتي بها هنا هي اللي غادي تمشي للمنتصف ديال القب وغتنزلي بها 30 سنتيم. كذلك هنا 30 سنتيم 30 سنتيم، يعني خص يكون عندك بحال شكل مربع. على هاد الخط هذا هو فين غنحط ديك 25 سنتيم. يعني دابا ولا لي الامر باين وواضح وساهل. اذا غادي نجي لهنا من هاد النقطه ديال 40، يعني هنا هبطت ب 40، غادي نجي وغادي نعبر 25 سنتيم. فين جاتني؟ هاهي جاتني هنا، هي هذه 25 سنتيم. يعني هو هذا القب ديالي. ها هاد النقطه غادي نلاقي اذا هو هذا القب ديالي. القب ديال الجلابه ضروري ما كنزيدوا ليه داك الودينات كما قلت لكم. انا كندير فيهم في العبار في العرض ديالهم كندير 5 سنتيم او 4 سنتيم. كندير انا 5 سنتيم وكنطراسي.
القب ساليتو، ندير فصاله ديال القب. كنتمنى تكون واضحه، راها ساهله. غادي نقطع، راه غير كيبان كبير في التصوير هو ما كبيرش، كيجي مزيان. بالعكس كيجي مجموع، هذا القب هذا كيجي مجموع صغير، يعني في الاخر يلا كيعطيك تقريبا 27 سنتيم اللي كتبقى لك هنا حيت كتدخل في الخياطه. اذا انا غادي نقطع بركه الله. وهذا القب ديالي بعد ما قطعته، ومنين كيتخيط راه كيجي بحال هذا الشكل. يجي بحال هذا الشكل هذا اللي كيتخيط. هادو كيلصقوا لداخل هاد اللوتينات. اذا انا دابا ساليت معكم الصاله ديال هذه هي الجلابه ديالي من بعد ما سالات. خيطها غير بطريسنات، خدمه خفيفه كما بغات مولاتها، وعقيده صغار ديال الجاكار. كتجي خدمه زوينه وخفيفه. الى عجبكم الفيديو ضغطوا لايك. اذا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي اشتركوا فيها وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. والى فيديو مقبل ان شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمه الله.